احلام، رانا مجمعين، خصيتي غير انتي. شوفي شكون راهو هنا. واه. شوفي. واه، احلى شقيدوني. مازال كي مريضه بيا تحكي على حياتي، ماكش حابة تحشمي. لقيتي شكون يعاونك، لقيتي شكون يعاونك في ال complot وليتي تكيدنابي الناس على جالي، وليتي تصدمي للديور، تدي العرايه وتصدمي، وليتي في نصاص الليالي بالعه وتمشي في نصاص الليالي وتحكي على لالاك، وليتي تروحي للديور ديروا الجمايع المشبوهة. واش تحوسي عندي؟ ما لقيتيش شكون يحبسك. بصح كاين ربي راح يحبسك، يمهل ولا يهمل، راهو يزين لك في افعالك. ال complot ات اللي راكي ديري فيهم من تحت لتحت وتبيني للناس في story تاعك بلي عايشه حياتك، او يكشف فيك ربي وراح يخلصك خلصه، قسما بالله والله العلي العظيم تندمي عليها طول حياتك. الشر اللي درتيه فيا واللي درتيه في ناس واحد اخرين مش قادرين يهضروا. في نصاص الليالي داخل دار مخلطين رجال ونساء، ها حشومه، ما عندكش شكون يحكم فيك. ها وزدتي قيدتي الطفل، خلعتيه، ضربتيه بكف، ضربتيه لظهره، سرقتي له التليفون باش تشوفي واش كاين les conversations بينه وبيني. ما تحشميش، طفل صغير. بالك تنكري كلشي مسجل كلش. طفل مسكين قاعد ويتكستي في الناس واحد اخرين، يقول لهم روحوني في بلاصة فلانيه سلكوني، ويدير روحو يضحك. c'est normal، خوفتيه، ماشي ولايته، ماشي دارو، ماشي ها دار confiance في صحابو يشتيهم، قالوا له ارواح جا. بصح كون على بالو وحده كيما انتيا كنتي تما ما يجيش. حقارة، تحقريه، تحقري الناس اللي ما عندهمش الكتاف، تحقري الناس اللي ما يقدروش على شقاهم، ديري ال complot عليهم. واحد صدمتي له للدار، وواحد كيدنابيتيه، ما كاش شكون يحبسك. لقيتي شكون يعاونك برك، مالا جميع واحد راح يعاونك ولا راهو يعاون فيك يترقب الشر اللي راهو رايح يجيه في حياته. شي دوك مازال مع الوقت، مع الوقت تفكروا هدرتي. انا كي نوض على 5:30 تاع الصباح اللي هي 2:30 تاع الصباح في الجزائر، تشوكيت من les appels تاعو، تشوكيت. يبعث لي يقول لي تعيشي بعثي لك شي واحد من فاميلتك من انا راقده، راقده، انسانه عندي مسؤولياتي، عندي اموري، نقعد انايا 5:30 تاع الصباح نايضه عبا على شهية في نصاص الليالي، ها يأذن عليها الفجر وهي وتمنشر و لالاك انا لا لاك، واثبتي ذلك. مازال كي تكيديني من تحت لتحت، ديري الجمايع رايحة في نصاص الليالي. شو نعطيك حياتي، والله نقدر ندير حياة واحدة، حياتات نديرهم انايا، ماشي غير حياة. نعطيك حياتي، نصدق عليك بحياتي. بالك ما عندكش حياة، بالك ما عرفتيش ديري حياة. واش الحال معاك؟ الفجر في الزنق، ماشي غير زعما خدامه ولا لا، لا في الزنق يعني في دار مخلطين كذا، بعدا في الطريق في l'autoroute. ما عندكمش الرجالة. كنت جيتي صح تخمي على باباك، كنت درتي قيمة لعمومك وفاميلتك والاسم اللي راكي حاكماتو اللي عطاهولك باباك، عطاك اسم باباك، كنت درتي له قيمة. انا راني دايرة قيمة الاسم اللي عطاه لي بابا والاسم اللي عطاه لي راجلي، دايرت لهم القيمة. وانت تجي تدمعي هنا زوج دمعات عجل les marques اللي نحوهم لك كي هضرت عليك ريبيكا، وزعما تستعطفي الناس. انا بابا كان باباك مسكين ويتعذب في قبره، مسكين الله يرحمه ويوسع عليه، دعيت له في الكعبة. تخلصي واش راكي مدايره في فاميلتك وفي الناس، تخلصي. مدايري عليا اللمة، تعاودي في نفس الحكاية اللي حكيتيها في الجنازة. وين ما تروحي اصلا كي تحكي عليا في واحد الامور وتقذفي فيا، اسمعي ديري مليح في بالك، مانيش مقلقة باش ربي يخلصك. انا فهمت مع الوقت، فهمت بلي ربي سبحانه ويلمهم لك باش يعطيك ضربه خشينه، parce que نتيا من هادوك الناس اللي ربي سبحانه يزيدهم في العمر باش يعطيهم ضربه في الواعر. الشر اللي راكي مدايراتو تخلصيه، شتي اللي كليتيه بالعنقود بالحبه، صدقيني ضربتك واعرة مع ربي، واعرة واعرة، عقوبتك واعرة. الشر اللي لحقتيه بيا وببناتي، وش سببتي لي. على بالك شنو هو الفرق بينك وبيني؟ Bon، في المواقع، الفرق بينك وبيني في المواقع، لانه الفرق بيني وبينك في الواقع راني فايتاتك بمليار سنه. راكي تجري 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 باش تلحقي، درتيهم كاع باش تلحقيني وما قدرتيش. الفرق بيني وبينك في المواقع انه انايا نجي نفرغ قلبي ونهضر مع الناس هادو ما لا يشوفوا فيا، ما عندي حتى حاجة نخبيها. الفرق بيني وبينك انه انا نهضر نخرج واش كاين، فهمتي؟ فيديو بعتوه لي في الجنازة حطيته، عنديش مشكل. دوكا فيديو بعتوه لي وانتي تكيدي لي وتكيدنابي الناس في جارتي حطيته. انتي وانا ماشي كيف كيف، انتي تكيدي من تحت لتحت، فهمتي؟ ما كاينش راح تربحي. ولكن دايرة في بالك بلي زعما ما تهدريش باش les marques ما يشوفوش، les marques حرقه ليهم انتي. على بالك شنو هو الفرق بينك وبيني؟ Bon، في المواقع، الفرق بينك وبيني في المواقع، لانه الفرق بيني وبينك في الواقع راني فايتاتك بمليار سنه. راكي تجري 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 باش تلحقي، درتيهم كاع باش تلحقيني وما قدرتيش. الفرق بيني وبينك في المواقع انه انايا نجي نفرغ قلبي ونهضر مع الناس هادو ما لا يشوفوا فيا، ما عندي حتى حاجة نخبيها. الفرق بيني وبينك انه انا نهضر نخرج واش كاين، فهمتي؟ فيديو بعتوه لي في الجنازة حطيته، عنديش مشكل. دوكا فيديو بعتوه لي وانتي تكيدي لي وتكيدنابي الناس في جارتي حطيته. انتي وانا ماشي كيف كيف، انتي تكيدي من تحت لتحت، فهمتي؟ ما كاينش راح تربحي. ولكن دايرة في بالك بلي زعما ما تهدريش باش les marques ما يشوفوش، les marques حرقه ليهم انتي. والفرق رقم 2 اللي بيني وبينك في المواقع انه انا ما ندخل روحي في حتى بشر، وحده ما ندخل روحي فيها في les réseaux، ما كان حتى influenceuse دخلت فيها روحي. انتي دخلتي روحك في سيليا قاعدة في راجلها واش يخدم مش يخدمش ومانيش عارف وامور، دخلتي روحك في ريبيكا زوج عليها ما زوجش عليها راح رحل طار مانيش عارف. Alors là انا ال monde كاع على بالو واش درتي فيا. دخلي روحك في الناس وتجي تقولي انا اكبر مشاهدات في الجزائر يركبوا الموجه، انت اللي تضلي راكبه تمشي وتركبي، ما هيتيش من الركيب. ما تعياش. قولي بيك باللي يعاونك، حسبونا الله ونعم الوكيل، حسبونا الله ونعم الوكيل. استهزوا بيا كي نروح ندعي عند الكعبة، استهزوا على روحكم، الاستهزاء يدور عليكم. انا عمري ما كلاشيت انسان، انا عمري ما درت مشاكل في les réseaux، انا عمري ما هضرت على حتى انسان في les réseaux ولا دخلت روحي في مشاكل الناس. بزاف ناس يقول لك احلام تاع les clashs، لا اكو غالطين. احلام انضرت توجعت، احلام تصدمت، مات راجلها، تحبي تسييها يموت لك كاش واحد ويديروا لك هكذا si ان شاء الله. الى لمتيني انا وتشوفيني انا تاع les clashs نهضر مع الناس اللي يقول لك احلام تاع les clashs، احلام تتبلى، لا احلام موجوعه تخرج واش عندها في قلبها على امر يخصها اللي هو دارها، راجلها، بناتها. هذا ما كان لحقوني في هذا الشيء. احلام عمرها ولا تكلاشي الناس، انا مانيش تاع les clashs. احلام عموري ماشي تاع les clashs، احلام عموري عندها صدمة، عندها مشكل بينها وبين وحده في les réseaux ظلمتها، هاي تهدر تفرغ واش كاين في قلبها. واحلام عموري ما حبتش تسكت على الموضوع لا خاطرش هذيك اللي عندها مشكل معاها ما حبتش تحبس، كل خطره جديد وهاو جديد، هاو جديد، ها دير في les complots منا وكدا ودير هاو تكيد من تحت لتحت. نسكت ما نسكتش ما نسكتش، انتي جيبي جديد وانا نجي نهضر. وكيلك ربي، وكيلك ربي. قالوا لها واحد الهضرة هذه والله ما نقولها وجعتني. قلت لكم قالوا لها واحد الهضرة مانيش حابة نهضر ونبكي. قالوا لها واحد الهضرة وقعد الجواب تاعها في راسي ما حبش يتنحى. قالوا لها علاش ما تحبسيش من الشر اللي راكي تلحقيه فيها؟ واش دارت لك؟ Imagine تروح تشتكي بيك هكا، قالوها لها، واش قالت لهم؟ القانون ما راهوش راح يعاقبني كي رحت درت الشر في الجنازة وتضحك. القانون ماهوش يعاقبني كي انا لحقتها ورحت قعدت مع لواساتها. اقسم بالله بهذه الطريقه. OK معليش، القانون بالك القانون ماهوش لاتي بهذه الامور تاع الارض، بصح قانون السماء والله العظيم غير يخلصك. والله لا راكي مستهونه بربي، ياك اللي تضلي في الفجر يأذن عليك الفجر وما اعظم هذاك الوقت وانت تفسقي، وعلى بالك واش كنتي ديري؟ ها، قسما بالله والله العظيم غير ربي راح يخلصك، والله غير تخلصي. هذه هي.